اخوان، السلام عليكم ورحمة الله. كي دايرين؟ بخير؟ لاباس؟ توحشتكم بزاف. شحال هادي ما درت شي فيديو، و حيت كنت عيان شوية وكنت مريض، والله الحمد لله دابا وليت شويه. بغيت ندير شي فيديو على هادشي ديال الكان، ولكن ما كانش عندي القوة باش نسميتو باش نلوح الفيديو. ولكن اليوم غادي نهضر على واحد الموضوع اللي هو يعني اول حاجة كنهنيو كاع الفرق اللي طلعات الدور الثاني، منهم المنتخبات العربيه، مصر، موريتانيا، وكنتمنى كاع المنتخبات الخير. بغيت نعرف انا هاد لجنة التحكيم ديال الكاف، لجنة التحكيم ديال الكاف، الاتحاد الافريقي، اللي حكموا على الركراكي بايقاف اربع مباريات، جوج يعني منفذين وجوج موقف التنفيذ ابتداء من اليوم مع زامبيا. بغيت نقول لهم واش الركراكي، عباد الله، اللي هو مدرب عالمي وكيشهد لكلشي الجميع بانه خلوق ومؤدب، كتهموه بالعنصريه وكتوقفوا اربع مباريات؟ يعني هذا الشيء راه يعني حنا ماشي ضد الكاف، ولكن اللجنة التاديبيه زادت فيه شويه. ديما عندهم ديك العقدة ديال العنصريه، العنصريه، حنا اللون البشره، عنصرية عنصريه. انا متاكد بان الركراكي ماشي عنصري وما قال حتى شي كلمة خايبه، وكلشي بالفيديوهات. شتي هاد المباراة ديال اليوم، المنتخب المغربي ان شاء الله ان شاء الله غينصر سيدي ربي وغنربحو، واخا ما يكونش المدرب، وغنردو على الكاف وغنردو كاع على هذوك اللي كيساندو داك اللاعب بلا ما نسب. لا انت الركراكي خليتي فيها الركراكي، ما تمشيش تعطي لبوزبال قيمه، ما تسلمش على بوزبال. شو هو كي داير بعدا؟ حنا ماشي عنصريين، ولكن هذاك ما مأدبش وماشي خلوق، قليل التربيه، دير مو كابر في الحروب، الكونغو على الحروب فاش كابر هذاك، الجوع والقهره، نمشي انا نتسلم عليه. هذه دير لك العقل الركراكي، هذه دير لك العقل. اعطي القيمة اللي عنده قيمه، اللي ما عنده قيمة ما تعطيش قيمه، ما تسلمش على شي واحد ما عندوش قيمه. انت ماشي في اوروبا، ماشي في كاس العالم، ماشي في امريكا اللاتينيه، راه افريقيا هذه. راه هاد الناس عندهم عقده ديال العنصريه، ماشي كاع الدول ولكن بعض الدول. هي تهضر معاه انت عنصري انت. ها هما عندنا حنا عايشين معنا في المغرب هنا من جميع الجنسيات وخدامين معانا، واخا ما عندهمش الوراق وكنتهلاو فيهم، كيجيو الدروب انا كندبروا عليهم. في الاخر يجي واحد يتهم الركراكي بالعنصريه. هذه رسالة للجنة التاديبيه ديال الكاف، هاد الحكم اللي عطيتو هو حكم غير ناصف، غير ناصف. الحمد لله ان شاء الله غنربحوا هذا الماتش هذا وغنوريكم بانكم ماشي على صواب ان شاء الله ان شاء الله. وكنطلب كاع الجماهير تدعم المنتخب المغربي. انا ماشي كاعي ولا لجنة الكاف، هذاك الشيء اللي قالت هذيك القرارات ديالها شغلها، هذيك لجنة التاديبيه شغلها هذيك، كاع عارفه اش كدير. ولكن باش تقول لك عنصري، ابدا ابدا، هذه ما نتقبلهاش انا. اش واخا العقوبات عطيتو داك اللعاب، اش من العقوبات عطيتوه اللي دار ديك الحركة المشينه؟ هذيك الحركة خص يتوقف عليها حتى هو. ولا بان لكم الركراكي؟ لا حول ولا قوة الا بالله. ولكن ماتش اليوم غادي نبينوا لكم ايها الكاف باننا حنا منتخب متكامل ومنتخب خلوق ومربي ان شاء الله. وكنتمنى الفوز المنتخب المغربي. وكاين شي وحدين في الجزائر كيتمناو الخسارة المنتخب المغربي، وفاش سمعوا هذا الخبر فرحوا، ولكن ان شاء الله كيدهم في نحورهم وربي غينصرنا ان شاء الله. تحية للجميع، وكنتمنى الفوز المنتخب المغربي اليوم، ونتلاقاو مورا الماتش ان شاء الله. وكنتمنى حظ سعيد المنتخب التونسي، ولا عزاء لكاع اللي بغى لنا السوء. والسلام عليكم ورحمة الله.